السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا فيكم في حلقة جديدة من ريبرومانيا. في هالحلقة راح نراجع هاك شخصيا أنا أعتبره من أقوى الهاكات على الإطلاق. هاللعبة هي سونيك كلاسيك هيروز. نزل من هالهاك نسختين، والنسخة الأحدث نزلت في سنة 2013، وهذه نسخة اللي راح نستعرضها. طبعا هالهاك مبني على لعبة سونيك هيروز واللي صدرت على أجهزة الجيل السادس، واللي كانت تستخدم نظام الفرق والتبديل. هالهاك يستخدم نفس النظام وبأسلوب كلاسيكي، لكن الحلو بهالهاك ان عندك وايد خيارات تلعب فيها. تقدر مثلا انك تلعب شخصية واحدة بس بدون اي مرافق، وتقدر تلعب بمرافقين اثنين بس، وتقدر تلعب مع 3 مرافقين، وطبعا تقدر تبدل بين الشخصيات اذا ضغطت الزر الثالث. يعني بدل بين شخصياتك وقت الحاجة. ومو بس هذا، تقدر تلعب اللعبة بنظام ناكلز كيوتكس. اللي ما يعرف اللعبة، هاللعبة نزلت على جهاز السيجا 32X، وكانت من اقوى الالعاب على الجهاز، وهي لعبة سونيك فريدة من نوعها، وتعتمد بشكل كبير على التعاون مع حبل يربط بين شخصيتين ويتفادون العواقب بحسب اتزانهم. هالنظام تقدر تلعبه بهاللعبة، وحتى بنظام 3 لاعبين، بس احيانا الشخصيات تعلق في بعض الاماكن، ويباكم شوي وقت لين ما تطلعون من هالموقف الحرج. خل اقول ميزة اسطورية بهالهاك. هالهاك يدعم 3 لاعبين. نعم، 3 لاعبين. تقدرون تلعبون اللعبة بالطريقة الكلاسيكية، بس المشكلة ان اللاعب الرئيسي يقدر يتنزل ويطوفكم بدون ما تلحقون تشوفون اعماركم، وحتى اذا استوى الرسباند عليكم هو بعد يقدر يطوفكم، الا اذا تعاونتوا طبعا. رغم هذا اللاعب الرئيسي راح يحتاجكم لكم تغلبون الرئيس بسهولة وما راح تموتون. بس عموما اسلوب ناكلز كيوتكس هو الانسب، بحيث انكم تكونون ثلاثتكم مربوطين بحبل واللاعب الرئيسي ما يقدر يطوفكم. بس طبعا لازم تكونوا متعاونين عشان ما تعلقون في اماكن نفس الطرق الدائرية وغيرها. هذا بالنسبة لنظام اللعب. للعلم الثلاثي الكلاسيكي الشهير مو بالوحيدين مقابلين اللعب، في بعد فريق كيوتكس واللي طلعوا في لعبة ناكلز كيوتكس، وشخصيتهم فيكتور تمساح، ويسبيو الحرباء، وتشارمي النحلة. ميزة فيكتور انه يقدر يندفع في الهواء ويتسلق الطوفة، ويسبيو يتميز في النطة المستقيمة ويدور بشكل جانبي مما يخلي الهيت بوكس ماله أكبر، وهذا أحسن من القفزة الكروية. الأحلى من هذا إنه يقدر يمشي على الطوفة ويركض عليها، هذه عاد وايد بتفيدك في الأماكن اللي ممكن تطيح فيها. تشارمي عاد شخصية رخيصة وهو يقدر يطير في أي مكان، وبتقدرون تخلصون اللعبة بسهولة فيه. عموما أنا أفضل لعب فيكتور ويسبيو أكثر. الحين خلينا نتكلم عن المراحل. اللعبة فيها مراحل سونيك الجزء الأول بشكل كامل، وفي نفس الوقت فيها مراحل الجزء الثاني، وتقدرون تدخلون بون ستيج الخاص بالجزئين بسهولة، ويتجمعون الجواهر ال7. إذا جمعت الجواهر الجزء الأول بتحصلون طبعا تحول السوبر، وهو طبعا تحول السوبر عادي نفس سوبر سونيك الذهبي. وإذا جمعتوا عقبها الجواهر الجزء الثاني بتحصلون تحول هايبر، واللي معروف ان سونيك يتوهج الوان عديدة بالإضافة للنجوم متوزعة، وهذا جدا قوي. اللعبة باختصار خلطة فيها 3 أجزاء مع ناكلز كيوتكس، وراح تدمنون عليها بشكل كبير جدا. خل أضيف بعد إنهم حطوا حركة إضافية لسونيك، وهي حركة الشحن بالقدمين بدال الشحن الدوراني، وهذه شفناها بسونيك CD. هالهاك بصراحة يغنيك عن شراء أول جزئين لسونيك، لأن جمعهم في اللعبة واحدة بإضافات أكثر، ونقدر نقول إن هالنسخة الأكثر كمان بين الجزئين. لو تكلمنا عن عيوب الهاك، الأماكن اللي فيها الأفخاخ والممرات الضيقة بيكون صعب على فريق كامل إنه يتجاوزها، وخصوصا إذا كان نظام اللعب بناكلز كيوتكس، ويبالكم تتعودون على المراحل وتشتغلون بإيد واحدة بدون نذالة. طبعا ما أقصد نفس ذات نيو ماريو بروس. المهم، ثانيا في مراحل البون ستيج الشخص الثالث مرات يخرب على الباقيين بحيث انه يضيع الخواتم اذا دعم الافخاخ، والبون ستيج اساسا مش مناسب ل3 شخصيات. اذا شخصيه واحده او شخصيتين بيكون اكثر من كافي، لكن اذا كنتوا تلعبون ب3 لاعبين بتكون متفاهمين بشكل افضل. ثالثا هالهاك مصمم انكم تلعبونه فقط على المحاكيات وما في نظام التخزين، لكن اذا كنتوا تلعبون لعبه على اجزاء اللي تدعم نظام التشغيل بنظام المحاكي نفس ريترو 5 او ريترو فريك، فبتقدرون تحفظون اللعب، لان هذا الجزء اصلا تشتغل بنظام محاكاه. تقدرون بعد تلعبونه طبعا على الإيفر درايف، واذا كان هالإيفر درايف يدعم خاصيه الحفظ فالامور بتكون طيبه وما بتحاتون موضوع المساحه التخزين. عن نفسي انا العبها على ريترو 5، والجيم بلاي اللي تشوفونه مسجله عن طريق هالجهاز. طبعا انا بغيت من هاللعبه نسخه فيزيائيه،
يعني افضل اني العبها عليه. وانا بشكل عام مش من النوع اللي يلعب دائما على المحاكيات، لان اساس المحاكيات ما تعطيني تجربه الاجهزه الحقيقيه، هذا بالنسبه لي على الاقل. على كل حال، هالهاك انا انصح فيه بشده لكل عاشق لسلسله سونيك. في هاكات جدا كثيره حق العاب سونيك، ولو ذكرناهم ما بنخلص، لهذا انا بختار افضل هاكات الموجوده، وهذا لحد الان من افضلهم. الشيء الجيد ان سيجا ما عادت تقاضي اللاعبين اللي يهكرون الالعاب، وهي بالعكس تشجع مشاريع الفانز في بعض الاحيان طالما ان هالهاكات مجانيه. في شركه للاسف كلنا نعرفها ونحبها تقاضي نفس هالمشاريع وتوقف ضدها وما يحتاج نذكر اسمها. وعموما اللي يبغى ياخذ نسخه الفيزيائيه من هاللعبه بحط رابط الشراء حق هالشريط بالذات، وللعلم بياع ترى اجنبي، وبحط في نفس الوقت الموقع اللي ممكن تلاقون فيه الهاك هذا. يعطيكم الف عافيه متابعه، وفي امان الله.